من هنا اطلع اطلع احسن لك. تريد تقتلني علاوي؟ علاوي يعني تعرفني مو؟ انت منو؟ ها؟ تعرف الجاي افكر؟ اي. نعيد امجاد قبل ونبوك سيارات. شنو؟ اي، البلد هيته والوضع تايه، مو مثل قبل. هويدر ابو جمرة. بوك سيارات شنو؟ عوفك من هاي الشغلات، تجيلك شغله محترمه.